السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط، وعودة أخرى إلى الحرب الروسية الأوكرانية، وتحديدا إلى جبهات دونيتسك. وكما هو معلوم، دونيتسك هي إحدى مقاطعتي إقليم الدونباس، وما زالت القوات الروسية تشن المزيد من الهجمات من أجل السيطرة الكاملة على إقليم الدونباس، وتحديدا مقاطعة دونيتسك. وضمن جبهات دونيتسك نتكلم اليوم عن جبهة باخموت. هناك هجمات في هذه الجبهة. ما هي هذه الهجمات وما هي غاية القوات الروسية؟ كل ذلك سنناقشه إن شاء الله خلال هذه الدقائق. أولا، الخبر ننقله عن موقع live.uamap.com، يقول أن القوات الروسية شنت هجمات، وتمكنت القوات الأوكرانية من صد هذه الهجمات، وهذه الهجمات كانت تجاه مناطق سيميهيركا أو سيميهيريا وفيرشينا وبوكوروفسكا ومحطة كهرباء فيلهرسكا التي تقع إلى جنوب باخموت. ما هي غاية القوات الروسية من هذه الهجمات؟ كما هو معلوم أن القوات الروسية تحاول أن تسيطر على كامل مقاطعة دونيتسك في إقليم الدونباس. يوم أمس كان هناك أنباء تقول أن القوات الروسية تمكنت من السيطرة الكاملة على سيفريكس بعد أن كانت تقاتل في محيط هذه المدينة في هذه المنطقة. اليوم الهجمات في جنوب أرتومفسك أو باخموت، والهجمات حول هذه البحيرة الذي يتواجد بالقرب منها محطة كهرباء مهمة جدا، تحاول القوات الروسية أن تسيطر عليها، وكذلك تحاول أن تندفع إلى الجنوب من باخموت والسيطرة على الطريق الرابط ما بين باخموت وغولاريفكا. إذن ما زالت المعارك مستمرة في مقاطعة دونيتسك، وعدة معارك. المعركة الرئيسية في الشمال هي معركة سوفلانسك، وكذلك معركة سيفريكس التي حسمتها القوات الروسية كما قلنا يوم أمس، وجبهة شرق باخموت ومعركة جنوب باخموت والتي سوف نتكلم عنها اليوم، إضافة إلى جبهات أدييفكا والتي في محيط مدينة دونيتسك، وكذلك معركة ماريانكا إلى الجنوب من مدينة دونيتسك. نذهب إلى جنوب باخموت، وهي أيضا نفس الاسم، مدينة أرتوموفسك. كما قلنا، القوات الروسية حاولت قبل عدة أيام أن تسيطر على الأجزاء الجنوبية وتحديدا محطة كهرباء فولهرسكا، وهاجمت من الجنوب وسيطرت على قرية دولمتنا، وحاولت أن تتقدم شمالا تجاه مدينة سيميهيريا أو سيميهيرجا. ولكن كما نقل مصدر الخبر أن القوات الأوكرانية تمكنت من صيد هذه الهجمات في هذه المنطقة الجنوبية من باخموت، وكذلك تجاه محطة كهرباء فولوهرسكا. هذه هي الجبهات الجنوبية لباخموت. القوات الروسية كما نقل مصدر الخبر حاولت أن تهاجم بوكوروفسكا وفيرشينا وسميرهيرجيا أو سماهيريا، وكذلك محطة الكهرباء، إضافة حاولت أن تهاجم سماهيريا أو سماهيرجا من المناطق الجنوبية، ولكن القوات الأوكرانية تمكنت من صد هذه الهجمات. إذا محاولات جديدة للقوات الروسية، ولكن القوات الأوكرانية تمكنت من صد هذه الهجمات. وهنا القوات الروسية ترتكب نفس الخطأ من خلال قتالها بنفس الأساليب القديمة التي بدأت بها الحرب، وهي القتال بمجاميع صغيرة بمستوى أفواج تكتيكية في عدة جبهات، دون أن تركز هجماتها تجاه جبهة واحدة بهجومها من خلال عدة أفواج أو ألوية أو حتى فرقات. ولكن ما زالت القوات الروسية تنتهج نفس الأسلوب بالقتال بمستوى أفواج تكتيكية على جبهات متعددة. الغاية كما هو معلوم هو تشتيت جهد القوات الأوكرانية على أكثر من جبهة، بعد أن تخترق إحدى هذه الجبهات تقوم بتعزيز هذا الخرق وتسيطر على مناطق ما بعد هذه. إلا أن القتال في جبهات جنوب باخموت اليوم لم تتمكن القوات الروسية من تحقيق أي تقدم بعد أن تمكنت القوات الأوكرانية من صد هذه الهجمات. إذن ما هي غاية القوات الروسية من خلال هذه الهجمات في جبهات جنوب باخموت؟ لو نلاحظ الخارطة نلاحظ أن هناك طريق رئيسي ما بين باخموت تجاه مدينة غولاريفكا، وتحاول الآن القوات الروسية أن تقترب من هذا الطريق. اقتربت إلى مناطق ما بعد
كلينوفا، وحاولت أن تقطع هذا الطريق جنوب باخموت، لكنها لم تتمكن من الوصول إلى هذا الطريق. اليوم تحاول أن تسيطر على هذا الطريق، إضافة إلى مناطق حول البحيرة التي يتواجد قربها محطة كهرباء مهمة جدا. إذا غاية القوات الروسية هي الوصول إلى هذا الطريق الحيوي والمهم. هل ستتمكن القوات الروسية من قطع هذا الطريق ما بين باخموت والمناطق الجنوبية من دونيتسك وتحديدا تجاه مدينة غولاريفكا؟ كل ذلك ممكن أن نعرفه في الأيام القليلة المقبلة، ولكن فيما لو بقيت القوات الروسية بأسلوب قتالها المتفرق على عدة جبهات فإنها سوف تواجه مقاومة من قبل القوات الأوكرانية، وأيضا سوف تجعل نفسها في معارك ثانوية عديدة دون أن تتمكن من إحداث خرق كبير فيما لو حشدت جميع قواتها تجاه جبهة واحدة. إذا هذا الذي حصل في جبهات جنوب باخموت ضمن مقاطعة دونيتسك في إقليم الدونباس في شرق أوكرانيا. وكما هو واضح أن القوات الروسية الآن تحاول أن تسيطر على المناطق الشمالية من دونيتسك، هذه هي الحدود الإدارية لدونيتسك، تحاول أن تسيطر على هذه المنطقة الصفراء التي ما زالت تسيطر عليها القوات الأوكرانية، وفيما لو حدث أي خرق فإنها سوف تعزز هذا الخرق وتحاول أن تهاجم كامل مقاطعة دونيتسك، أو كما تسميها روسيا جمهورية دونيتسك الشعبية، والوصول إلى الحدود الإدارية سواء مع خاركيف أو مع دنيبرو بتروفسك إضافة إلى زابوريجيا. في الختام لا تنسوا دعمكم للقناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الحرب الروسية الأوكرانية من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.